بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. فاعف عنا يا رحيم. فاعف عنا يا أكرم الأكرمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. فاعف عنا يا كريم. فاعف عنا يا رحيم. فاعف عنا يا أكرم الأكرمين.